كابتن رضا، كابتن محمود بيتكلم وانت حضرتك برضو بتتكلموا على مباراة ريال مدريد، ومش في دماغكم المباراة اللي جاية مباراة سياتل الامريكي، او خلينا نقول الفريق الامريكي عشان نسهل الدنيا. هل اداء النادي الاهلي النهارده هو اللي مخليك تبقى واثق ان النادي الاهلي هيعدي المباراة كمان اللي جاية، ولا ده الطبيعي ان النادي الاهلي يصل الى مراحل متقدمة اكبر زي ما قال الكابتن ابو الدهب ان هو كسب قبل كده او حقق مرتين المركز الثالث، فبالتالي من الطبيعي لازم يبقى عنده دافع اكبر او عند اللعيبه دافع اكبر انها تصل للمباراه النهائيه. على حساب ريال مدريد يعني؟ نعم على حساب ريال مدريد. ما هو انت لا، انا بقول لك يصل ايوه، ما لازم تكسب ريال مدريد. طيب المشكله تكسب ريال مدريد توصل للمباراه النهائيه بالظبط، صح كده؟ انا بتكلم على الدوافع يعني. هو الفوز المركز الثالث 3 مرات، بس بنتكلم على مرتين متتاليين. بس انت اخر نسخه دي اللي اصطدمت ببايرن ميونخ، مش اللي هي اللي فاتت دي، اللي قبليها. اللي قبليها. بعد كده كل الفرق اللي بتقابلها كلها تاريخها يمكن النادي الاهلي اعلى. انما الباير ساعتها كان اقوى فرقه في اوروبا، وكان ما تنساش ان في قبل ما يروحوا كاس عالم الانديه كانوا كسبانين برشلونه 8 لو تفتكر. واخد بالك؟ لا خلينا واضحين وصراحه ان في الماتش ده النادي الاهلي هو اللي عمل زي الفرقه بتاعت النهارده دي اللي هي اوكلاند دي، اللي هي بتلعب زون ديفنس. الماتش اللي هو كان بتاع الباير والنادي الاهلي، والنهارده الاهلي واوكلاند. اوكلاند النهارده بيلعب زي ما النادي الاهلي لعب، ان هو طبعا بيلعب فريق كبير وفريق قوي، فعمل زون ديفنس. فانت ساعتها ما كانش ليك اي تواجد هجومي غير على فترات كوره كان لطاهر محمد طاهر على ما اعتقد، وكوره لحسين الشحات، وبعد كده النادي الاهلي ما راحش. فالنهارده الفرقه نفس الكلام، بتلعب فريق كبير، فريق رايح، كله مرشح ان النادي الاهلي هيلعب ضد ريال مدريد. فمخوف الفرقه، راعب الفرقه وراعب المدرب، والمدرب شكله ان هو لسه صغير في السن ما عندوش الخبرات، فقال لهم يقفوا. طب ماشي، انت دخل فيك جون ودخل فيك الثاني، ابدا بقى يعني ناوش يبقى لك اي تواجد هجومي. ما شفناش اي تواجد هجومي غير في كوره اللي هي كانت ضربه ركنيه واترفعت وشنا وطلعها، بعد كده ما فيش اي خطوره تذكر على المرمى. ولكن طبيعي النادي الاهلي يكسب النهارده ويكسب الفرقه بتاعت امريكا ويلعب ريال مدريد، ده الطبيعي. ده الطبيعي. ليه؟ لان النادي الاهلي في ظل الظروف الحاليه هو اقوى من فرقتين. يعني النهارده كله كان يقول لك ايه اوكلاند سيتي، وعايشين على الماضي اللي هو ايام جوزيه وابو تريكه والرجاله دي، ان هيلاقي فرقه قويه وفرقه واقفه على رجليها النهارده كلنا اتفاجئنا بالكلام ده. والنادي الاهلي النهارده انا برضو مستغرب، نخش بقى في الحته الفنيه قوي، مستغرب ان انت الشوط الاولاني نهيته 1-0. لازم تقلب الخطه على طول وتقلب الطريقه. انت بتلعب ليه ب3 ديفندرات؟ انزل بقى قفشه زي ما انت عملت كده بس من بدري. انت بدات تتغير في الدقيقه 70 و80. هو بالنسبه له الفرقه كانت مجهوله، فبالتالي كان نازل مأمن ب3 ديفندرات. خلاص انتهى. لما الدنيا فتحت وهو لا فتحت وسجل الهدف الاولاني يا عمي في نهايه الشوط الاول، بدأ غير يا كابتن يا عم اسلام، يا ربنا عرفوه بالعقل. انا دلوقتي خايف، انا معاك ولعبت ب3 ديفندرات، عدى شوط كامل الفرقه ما راحتش للجون، انا اللي وكسبان 1-0 بقى، انا اللي عندي المبادره ان اجيب 1 و2 و3 و4 و5، استغل حاله الفرقه اللي قدامي دي. رقم 1. رقم 2 انا بدي ثقه لكل اللعيبه اللي عندي. يعني النهارده مثلا محمد هاني بيكمل 90 دقيقه، طب ليه ما تحطش خالد عبد الفتاح مثلا اللي انتوا جايبينه، زي ما حطيت مروان عطيه وزي ما حطيت بيرسي تاو وزي ما حطيت مع طاهر محمد، ما تحط برضه. وبعدين تاخرت قوي في تغيير قفشه، وقفشه خلي بالك نازل زعلان، وحسين الشحات وهو خارج زعلان، السوليه وهو خارج زعلان، واخد بالك؟ ففي لعيبه يعني مش راضيه ان هي تخرج، وفي لعيبه زعلانه ان هي قاعده الفتره دي كلها. انما انت لو جيت من بدايه الشوط الثاني وبدات تعمل تغييرات،
اولا بتجدد الدماء، ثانيا بتقلب. ليه بتلعب بثلاثه؟ ما انا شفت الفرقه لا حول ولا قوه. ايه اللي يخليني العب؟ ما انا احط الحته دي بقى في الحته الهجوميه، ازود، مع اني بتروح باسهل طريقه ممكنه للجون. طب ليه ما يكونش في واحد بيعرف يباصي يوصلني؟ اللي هو قفشه، اللي هو قفشه بقى، مع وجود بيرسي تاو بقى والتغييرات وكل الكلام ده، اعتقد كان الشكل هيتغير يعني.